Bien, donc غندوزو الفورميل دو لا موين. الفورميل دو لا موين يعني واحد الفورميل يعني عندها أهمية في المات. دونك يعني خصك تفهمها وتقدر تستعملها، ماشي غير تحفظها وصافي. دونك خصك تفهمها وتقدر تستعملها. دونك غادي نقراو واحد تيوريم ساهلة معنا تري فاسيل. Soit f est une fonction bornée et intégrable sur AB fermé. Soit G est une fonction intégrable et positive. C'est dire positif et positif. Sur AB fermé. Deux phrases. يعني هادو مهمين. Alors, il existe C appartient à AB tel que l'intégrale AB f de t fois g de t dt égale à f de c l'intégrale AB g de t dt. شنو الشرط؟ خص يكون f borné intégrable et g positif sur AB طبيعة الحال. بيان دونك شنو كيوقع؟ جي بوزيتيف كتبقى داخل كتخرج اف وكندير واحد سي تلك سي ابارتين اب. سي معرفوهاش شحال كتساوي فورمي دو لا موين يعني تقريبيه، غير هي كاينه هاد الفالور كاين مي ما غاديش نقدر نحسبوه فورمي دو لا موين. يعني كتفترض ان اكزيست واحد سي ابارتين اب تلك اف دو سي لانتيغال اب جي دو تي دي تي ايكالا لانتيغال اب اف دو تي جي دو تي دي تي. بيان غندوزو دابا ديمونستراسيون يعني فاش غنديمونطريو عليها. دونك غادي تبان لك بانه ساهل. ديمونستراسيون نجاوب هادوك لي فراز اللي عندنا. اف مالا بورني اف borné. Alors, il existe واحد petite m grande m appartient à R tel que شنو هي بورني باللغة العربية؟ هي محدودة، يعني محدودة بحال اللي قلتي لها فونكسيون. صافي عليكم دغيا فونكسيون مثلا ندير بحال هكا في ا بي ياك مالا كتكون بورني يعني محدودة، يعني الدالة كتكون محدودة ما كتفوتش واحد لانتيغفال اللي هو اف دو ابي اف دو ابي صافي. دونك هادي هي بورني يعني محدودة، يعني ما كتقدرش تفوت واحد الحوايج يعني. دونك ليميت ما عمرك كتلقى بليس ومولان فيني باش كتكون الفونكسيون بورني ما عمرك تلقى بليس ومولان فيني. دونك هي محدودة borné. Alors il existe tel que f de x مالا entre نقدر نديرو f de t كاع حيت هنا درنا t فايلو t f de t entre grande m و égal petite m. بيان هاد الفراس درنا لها تراديكسيون هادشي درنا والو. دوزيام فراس soit g une fonction intégrable et positive g positif g de x supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à b et borné bien et intégrable bien sûr. donc هاد جوج هما اللي غنستعمل. donc f de t entre petite m ou grande m et implique donc g positif نضرب هنا ونضرب هنا ونضرب هنا ما غندير والو. يعني petite m fois g de t inférieur ou égal à f de t fois g de t inférieur ou égal à grande m fois g de t. غندخل الانتيغرال يمكن من ا ل بي الانتيغرال. دونك petite m سكالير دونك غتخرج من الانتيغرال ياك g de t d de t inférieur ou égal à l'intégrale AB f de t g de t d de t.
inférieur ou égal grand M l'intégrale AB G de T et de T. Très bien. Donc فاش كنوصلو هنا غنستعملو واحد التيوريم اللي ساهله بزاف. دونك اسمو كيبان لك شوف جو مزيان الانتيغرال هذا اونطخ هادو. دونك هادي بحال اللي قلتي هادي مثلا اف ستريكتومون مثلا كرواسونت دونك اف دي بي ايكالا ام اف دو ا ايكالا ام. دونك غنوجدو واحد السي اونطخ اي بي تيل كو بحال هاد ام وهاد مثلا ام كونت ام inclus dans f ياك دو لانتيغرال AB. علاش درت بحال هكا حيت ما عرفتش واش الفونكسيون كرواسونت او ديكرواسونت او ني با ديكرواسونت او كرواسونت. بيان دونك l'intérval MM donc il existe واحد C appartient à AB يعني appartient هادي tel que f de C appartient à MM tel que f de C appartient à l'intervalle M grand M. سهلة. Donc d'après le théorème des valeurs intermédiaires, il existe C entre AB appartient à AB tel que صافي. يعني هاد بحال اللي قلتي هذا غيقرب نلقاو واحد الفالور كيساوي هذا. دونك من هنا دونك لانتيغرال AB de T G de T D de T مالو égal f de C ou l'intégrale AB G de T et de T. صافي فاسيل يعني ديمونستراسيون تري فاسيل. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا يعني شويه هاد فهموا دو موين. باقي غندير لكم في الشكل وباقي غندير لكم واحد اللعيبه اخرى او واحد التيوريم اخرى باش يعني تفهموا مزيان. بيان دونك كما قلت لكم ندير لكم تيوريم دو. دونك تيوريم دو هادي اون جينيرال دونك مثلا نسميها ندير تيوريم دو ok soit f مثلا borné et مع intégrale sur AB et g de x égale à quoi? Égale à maintenant 1. صافي g de a égale à 1 positif. donc يمكن نستعملو لي نيشان دونك بلاصة g غتولي 1. donc l'intégrale alors il existe واحد C appartenant à B tel que maintenant G ou l'intégrale AB f de T dt يعني G égale 1 donc moi بينيش كتبوها égale f de C ou l'intégrale 1 d de T من A ل B. وهذا هي égale f de C fois B moins صافي. دونك كاينه ديمونستراسيون حتى هي ساهله ديالها ديمونستراسيون حتى هي ساهله. دونك ديمونستراسيون يعني مازال ما يبانش كنخاطب مزيان ولكن
هادي ديمونستراسيون نديرو بروف. بروف هو دليل. بروف عقلوا عليه. بروف هو دليل. بيان دونك نعطيو الدليل علاش. شنو غنديرو تيوريم دي زيكرواسمون فيني. On pose grande F primitive do positif. F soit F continue, soit F continue. Voilà. اصلا ما نحتاجوش اف غروند اف دونك حيت اصلا خاص تكون غروند اف مالها كونتيني اي كونتيني اي كونتيني سور ا بي اي ديريفابل سور ا بي اوفيرس ماشي مشكل. D'après les théorèmes des croisements finis, d'après le théorème des croisements finis يعني هي باللغة العربية مبرهنة تزايدات المنتهية. Des décroissements finis. Bien. Il existe. Si appartient à A, B. Donc appartient à A, B. Yoc. Tel que. F prime de C égale F de B moins F de A. Moins F de A sur B moins ça prime. Ce n'est F prime de C. Il y a F de C égale B moins A. Pour aller, c'est l'intégrale A B F de T dt équivaut à l'intégrale A B F de T de T égale F de C fois B moins A. دونك نتمنى تكونوا يعني شويه فهمتوها. دونك غنحاول نرسم لكم مبيانين باش تحاولوا يعني تفهموا اشنو واقع. دونك نمسح هنا مستاهل. دونك نديرو واحد المبيان مسطر فينا. اسمو كور ديال واحد الفونكسيون كيف ما كان مثلا اجا بحال هكا هادي هادي متفق. دونك اف دي دونك لانتيغرال اب اف دو تي دي تي ايغال هذا هو الكور ديال الداله ولا ديال الفونكسيون اف. متفقين؟ دونك انا غنسيرشي على واحد السي فين هنا اونتر ا بي تيل كو مثلا ناخدو مثلا هذا هو السي تيل كو شنو كيوقع. شنو غادي يوقع؟ هاد الداله غادي نحولها للمستطيل. يعني هاد الداله غنحولها للمستطيل. اشنو كيفاش غتولي هي اف دو سي
حيت شنو هي المساحه، شنو هو سميتو، شنو هو الانتيغرال، هو هاد لا سيرفاس، هو المساحه ديال هاد. دونك هاد المساحه هي نفس لو ولات مستطيل، بحال اللي قلتي مثلا عندك شي حاجه وشديتها وضغطتيها بحال هكا، شنو غادي يوقع لك؟ غتاخد بحال اللي قلتي تاخد فورم ديال ديال المستطيل. متفقين كيفاش؟ يعني كتشد بحال هاد الداله ضغطتيها بحال هكا، شنو هاد البلاصه هادي غتضغط هنا وغتجي هنا. دونك هادي غيولي على هاد الشكل، دونك غتولي على هاد الشكل. متفقين؟ دونك غتولي حسب هاد المستطيل، يعني هاد المستطيل كيساوي هو الانتيغرال. دونك هاد المستطيل شحال كيساوي؟ كيساوي هو اف دو سي هي هادي. متفقين؟ اف دو سي هو العرض، الطول هو بي موان، دونك هو بي موان، يعني هي هادي. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوها. انا غادي ندير اكزرسيس يعني سامبل باش تفهموا شويه. دونك كنتمنى تكونوا يعني وضحت لكم الفكره فورمول موين سهله. دونك اون فوا بورني بوزيتيف ديريكتومون كتيليز لا فورمول دو موين، يعني ما غاديش تحتاج ديمونستراسيون ديال نيشان غتستعمل.